السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم على قناة شخصيات السيرة الذاتية. واليوم رح نتكلم عن شخصية الخليفة الثالث من الخلفاء الراشدين، وهو عثمان بن عفان. اسمه عثمان بن عفان بن أبي العاص، ويلقب به ذي النورين. ولقب بهذا اللقب لأنه تزوج بنتي رسول الله رقية وأم كلثوم رضي الله عنهما جميعا. الولادة: ولد سيدنا عثمان بن عفان سنة 576 للميلادي، الموافق ل 47 قبل الهجرة في مكة المكرمة. وفاته: توفى سنة 35 للهجرة، الموافق 656 للميلاد في المدينة المنورة. نسب عثمان بن عفان: عثمان بن عفان له نسب قرشي أموي. صفات عثمان بن عفان وأخلاقه: من صفاته أنه كان طويل، حسن الوجه، رقيق البشرة، كثيف اللحية. أما خلقه فكان حييا كريما سخيا شديد التواضع، إضافة إلى زهده في الدنيا. إسلام عثمان بن عفان: أسلم سيدنا عثمان بن عفان على يد أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وكان من أول من دخل في الإسلام، من أوائل من دخل في الإسلام. وبسبب أسبقيته في الدخول الإسلام لاقى ألوانا من الاضطهاد والأذى من كفار قريش، ما اضطره إلى الهجرة إلى الحبشة ثم المدينة المنورة. ولقب بذي النورين لأنه تزوج ابنتي رسول الله صلى الله عليه وسلم، رقية وأم كلثوم، ولم يسبق لأحد من الصحابة أو غيرهم أن نال هذا الشرف. أعماله ومناقبه في عهد النبي صلى الله عليه وسلم: 1. جهز جيش العسرة وهي غزوة تبوك بماله، وأنفق ما يقرب من 1000 دينار. 2. اشترى بئر رومة وجعلها وقفا للمسلمين. 3. شارك في الهجرة الأولى والثانية. 4. شهد البيعة عند الشجرة وهي بيعة الرضوان، وإن كان النبي صلى الله عليه وسلم قد بايع عنه. 5. لم يحضر بدرا بأمر من النبي صلى الله عليه وسلم، وذلك بسبب مرض زوجته رقية بنت النبي صلى الله عليه وسلم. خلافة عثمان بن عفان: امتدت خلافة عثمان بن عفان من سنة 23 للهجرة لسنة 35 للهجرة، الموافق ل 644 إلى سنة 656 للميلاد. وبويع بالخلافة بعد وفاة الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنهما. واستمرت خلافة عثمان بن عفان 12 سنة، تقسمت إلى قسمين: الست سنوات الأولى اتسمت بالرخاء واتساع الفتوحات الإسلامية، أما الست سنوات الأخرى فظهرت فيها الفتن والقلاقل والمؤامرات من أهل الفتنة. أهم إنجازات عثمان بن عفان في أثناء خلافته: 1. جمع القرآن الكريم، حيث قام بجمع المصحف في نسخة واحدة، وأمر بنسخها وتوزيعها على جميع الأمصار الإسلامية، وذلك لحفظ الأمة ووحدتها، وعرف به مصحف عثمان. 2. الفتوحات الإسلامية: فتحت في زمنه بلاد مثل أرمينيا وقبرص وخراسان وشمال أفريقيا وسمرقند، وتوسعت الدولة الإسلامية في عهده حتى وصلت حدود الصين شرقا والمحيط الأطلسي غربا. 3. التوسعات العمرانية، حيث وسع المسجد النبوي وقام بتنظيم بناء الدواوين، وتنظمت الإدارة بشكل أكبر في عهده. الفتنة التي حصلت في عهده وأدت إلى مقتله: في أواخر خلافة سيدنا عثمان بن عفان ظهرت جماعات من أهل الفتنة من مصر والعراق، وذلك بتحريض من المنافقين واليهود، وخاصة عند عبد الله بن سبأ، حيث قاموا بحصار بيته مدة طويلة في المدينة المنورة، ورفض أن يحاربهم أو أن يسفك دما. وله مقولة شهيرة حيث قال: والله لا أخلع قميصا قمصني الله إياه. وقتل وهو يقرأ القرآن في بيته في يوم الجمعة الموافق 18 ذو الحجة لسنة 35 للهجرة، الموافق 656 للميلادي. مكانة عثمان بن عفان في الإسلام: قال عنه النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة؟ وتلقى وعدا من النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة مرارا، وكان من أغنى الصحابة رضي الله عنه، وأنفق معظم ماله في سبيل الله. ومن أشهر أقواله أيضا: لو أن قلوبكم طهرت ما شبعت من كلام ربكم. وختاما،
كان سيدنا عثمان بن عفان رمزا للحياء والكرم والتقوى والورع، وترك لنا إرث عظيم في حفظ القرآن الكريم ونشر الإسلام، وعاش كريما ومات شهيدا مظلوما، وقد بكته المدينة المنورة جميعا والأمة الإسلامية. وبهيك بنكون خلصنا كلامنا عن الخليفة عثمان بن عفان رضي الله عنه. ترقبونا في الفيديو الجاي، رح نتكلم عن الخليفة الرابع من الخلفاء الراشدين علي بن أبي طالب. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.